السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة دعم مدرسي الأعزاء. كيف ما وعدتكم أنني غادي نحط لكم الفرد ديال الفرنسية. إذا ها هو بعد ما كما وعدتكم أنني البارحة غادي نصايبو، كنت كنصايب فيه، واليوم إن شاء الله غنخدمو معكم وغادي نبارطاجيوه في الانترنت إن شاء الله. إذا غادي نبداو هنايا. غير للتذكير هنا خاص بالمرجع ديال pour communiquer en français. عاد اللي عنده ميزابرونتيساج حتى هو درت ليهم فرد خاص بميزابرونتيساج، لان كاين واحد الاختلاف في بعض الدروس مثلا ديال الكونجيغيزون، وبعض يعني بعض الدروس ماشي بحال مفهوم. داكشي علاش هذا خاص بور كومونيكي اون فرونسي، والاخر ديال ميزابرونتيساج حتى هو غادي نحطو لكم ان شاء الله اليوم بحول الله. اذا غنقراو لو تيكست هنا ديال الكومبريهنسيون، وغنشوفوا لي زاكتيفيتي دو لونغ يعني غرامير كونجيغيزون اورثوغراف ليكسيك. عندنا هنايا halte aux plages sales. Les promeneurs sur certaines plages découvrent aujourd'hui un paysage désolant. Le sable doré est jonché d'ordures, des sacs en plastique noir pleins de déchets par-ci, des boîtes de conserve à bord tranchant par-là. إذا لي برومونور هما الناس اللي كيتجولوا في بعض الشواطئ، شنو كيكتشفوا اليوم؟ ان بيزاج ديزولون يعني واحد المنظر اللي هو مؤسف. لو سابل دوري يعني ديك الرمال الذهبيه، اي جونشي دوردور يعني عامره بالنفايات. دي ساك اون بلاستيك نوار بلان دو ديشي بارسي يعني دي ساك اون بلاستيك يعني يعني ساشيات ديال بلاستيك كحلين عامرين بلي ديشي هنايا. دي بواط دو كونسيرف يعني دوك العلب ديال الكونسيرف بحال ديال الطون بحال ديال سميتو. ابور ترونشون يعني عندهم دوك الجناب ماضين بار لا يعني هنا وهنا دي هنا وهذوك هناك. سي سون دوت دي كومبور irresponsables يعني هذا بدون شك انهم دي كومبور ناس اللي كيخيموا تما. irresponsables يعني عديمي المسؤوليه. كي بيكنيك اليس اون بارطون اللي كيديروا بيكنيك يعني كيدوزوا النهار تما. اليس اون بارطون لي ريست et les emballages de leur repas اللي كيخليو ملي كيكونوا غاديين اون بارطون كيخليو لي ريست البقايا ديال لي زومبالاج يعني كتفتح شي حاجه وترمي داك لومبالاج ديالها يعني داكشي باش كتكون مغطيه داكشي فاش كتكون دو لو ريبا يعني ديال الاكل ديالهم éparpillé يعني مشتى sur le sable. mais c'est aussi l'absence des grandes poubelles où jeter les ordures. ولكن كذلك راه هادشي سببو غياب l'absence des grands بوبيل دي غروند بوبيل فين يحطوا الناس لي ديشي ديالهم ولي زوردور ديالهم. heureusement لحسن الحظ qu'il y a aussi des gens de bonne volonté يعني الناس اللي عندهم واحد العزيمه qui se mobilisent de temps en temps اللي كيتحركوا من وقت لوقت pour nettoyer les plages باش ينظفوا الشواطئ. ils ramassent les ordures كيجمعوا لي زوردور et affichent des pancartes de sensibilisation يعني كيعلقوا واحد دوك لي زافيش كبار ديال لا سونسيبيليزاسيون اللي كيكون فيه لا ترمي الازبال في الشاطئ، حافظ على الشاطئ. هذه هي لا سونسيبيليزاسيون يعني ديال التحسيس. اذا غندوزو الكيسيون دو كومبريونسيون. اذا هنا انديك لو تيب دو تيكست، واش اكسبليكاتيف واش ناراتيف واش ديسكريبتيف. اذا دون سو تيكست هذا اش كنديرو؟ كنوصفوا اشخاص، كنوصفوا المكان ديال البحر، كنوصفوا البحر كيفاش داير، شنو فيه، دي ساك نواغ. علاش؟ باش عرفنا دي زادجيكتيف ديسكريبتيف يعني فيه لي زادجيكتيف بزاف. ان بيزاج ديزولون، لو سابل كيفاش داير جونشي دوردور، فيه بزاف الازبال، لي ساك نواغ، فيه كذا فيه. اذا وصفنا هنا ان ليو، وصفنا المكان، وصفنا حتى الناس شنو كيديروا لي كومبورسون ايريسبونسابل شنو كيديروا شنو. اذا هنا سي ان تيكست ديسكريبتيف، راه هو اللي قريتو في لونيتي 5. اذا سي ان تيكست ديسكريبتيف. دو كومبيان دو بارتي اي كومبوزي سو تيكست، شحال من بارتي ولا شحال باراغراف مكون. اذا راه باين لي باراغراف راه كيكونوا معروفين بهاد لا لينيا هادي والنهايه ديالهم. الوغ il y a 3 باراغراف دون سو تيكست. اذا هادو نقيطات اللي كيكونوا في الاول اسئله تسخينيه باش كتدخل في الاسئله ديال الفهم مزيان. ان بيزاج ديزولون اش كيعني؟ ايتان بو بيزاج افوار، واش هو واحد المنظر اللي زوين باش تشوفوه، ولا ان بيزاج تريست؟ ان بيزاج ديزولون سي ان بيزاج تريست حزين. علاش؟ لان شافوا اش كيلقاو الازبال في البحر. اذا بطبيعه الحال سي ان بيزاج ديزولون
long مؤسف ولا حزين. Que trouvent les promeneurs sur le sable هنايا sur le sable de certaines plages. يعني اشنو كيلقاو هاد الناس اللي كيتجولوا على الرمال ديال بعض البحور. اذا غنرجع لو تكست وغنلقى الجواب من التكست. اذا هنايا لي برومونور هادي ديكوفر اaujourd'hui ان بيزاج ديزولون. اي اشنو كيلقاو في لو سابل بالضبط؟ تيلقاو لي زوردور. بما اننا قلنا لو سابل اي جونشي دوردور يعني كيلقاو دي زوردور دي ساك اون بلاستيك نوار وكيلقاو دي بواط دو كونسيرف. انا ماشي غنجي ننزل على هذا الباراغراف كامل، لا هما شنو كيلقاو ازبال. شنو هما هاد الازبال؟ لي ساك اون بلاستيك نوار بلان دو ديشي اي دو بواط دو كونسيرف éparpillés sur la jonchée sur le sable. إذا غنكتبو que trouvent les promeneurs. Ils trouvent ENT بطبيعة الحال. Ils trouvent des sacs en plastique noir pleins de déchets et des boîtes de conserve إلا بغيتي تكتب il trouve des ordures jonchées sur le sable ممكن، يعني أزبال مرمية بشكل عام على الشاطئ. il trouve des ordures éparpillées ولا بحال هنايا نستعمل هذا لو فيرب éparpillé يعني مشتى مثلا sur le sable. بغيتي تحدد هاد لي زوردور أنه il trouve des sacs en plastique noir pleins de déchets et de boîtes de conserve مزيان. غادي نشوفو que font les campeurs. شنو كيديروا لي كومبور؟ لي كومبور اشنو كيديروا؟ ها هما هنايا تكلمنا على لي كومبور في دوزيام باراغراف. ils laissent les restes et les emballages de leur repas éparpillés sur le sable. هاد لي كومبور irresponsables، هاد الناس الغير مسؤولين اشنو كيديروا؟ كيخليو الازبال، كيخليو البقايا ديال الماكله ديالهم، بقايا اللي كيخليو لي بواط اللي قلنا لومبالاج ديال لي روبا ديالهم مرميين على الشاطئ. اذا que font les campeurs? ils laissent le reste ou les restes pluriel les restes et les emballages de leur repas un repas pluriel éparpillés sur le sable sur le sable. هادشي اللي كيديروا. que penses-tu de leur comportement? كي جاك الكومبورتمون ديالهم؟ راه في الكومونيكاسيون درتو décrire un lieu ou décrire le comportement des usagers. اذا كيفاش كنوصل؟ واش c'est un bon comportement ولا c'est un mauvais comportement؟ كي داير هذا الكومبورتمون ديالهم، واش جيد واش سيء واش مزيان واش خايب؟ اذا هنايا عاطينا الكومبورتمون كيفاش داير irresponsable غير مسؤول. مفهوم؟ اذا c'est un comportement irresponsable. c'est un comportement irresponsable. نقدر نقول c'est un mauvais سيء. c'est un mauvais comportement ولا c'est un comportement irresponsable ولا irréfléchi. كاين بزاف ديال لي زادجيكتيف اللي نقدر نستعمل. que font les personnes de bonne volonté؟ الناس اللي عندهم ديك العزيمه الجيده دي اشنو كيديروا؟ اذا هنا عندنا ils se mobilisent de temps en temps pour nettoyer les plages. ils ramassent les ordures et affichent des pancartes de sensibilisation. عفوا ما كانش كيبان
الجزء اللي فيه الجواب. اذا هو هذا اللي في التروازيام باراغراف. اش كيديروا؟ كينظفوا الشاطئ مره وكيعلقوا هنايا دي بونكارت دو سونسيبيليزاسيون. كنحاول نلخص هذا الباراغراف الثالث اللي فيه شنو كيديروا هاد الناس دو بون فولونتي. اذا غنكتبوا il nettoie les plages. بغيتي نقول ديك الجمله كما في النص ممكن، يعني il se mobilise de temps en temps pour nettoyer les plages. il nettoie les plages. ولا il ramasse les ordures. نقدر ناخذ غير هاد الجمله الاخرى هادي. il ramasse les ordures et affiche des pancartes de sensibilisation. il nettoie les plages. ولا ما نحتاج نكتب دو زونطون. et affiche بالاو ان تي لان عندي لي بيرسون دي بانكارت de sensibilisation. تحسيسية. sensibilisation. relie اتصل بخط. premier paragraphe, deuxième paragraphe, troisième paragraphe. اش كنديروا في premier paragraphe, اش كنديروا في deuxième, اش كنديروا في troisième. on décrit le comportement positif de personnes, on décrit le comportement négatif de personnes, on décrit un lieu. اذا هنا كنوصفوا التصرف الايجابي للاشخاص، هنا التصرف السلبي للاشخاص، هنا on décrit un lieu يعني كنوصفوا مكان. اذا في premier paragraphe on décrit un lieu، وصفنا هذاك الشاطئ كيفاش داير. في الدوزيام باراغراف تكلمنا على ان هذوك الناس لي كومبور ايريسبونسابل شنو كيديروا. اذا دوينا على الكومبورتمون نيجاتيف. والتروازيام باراغراف دوينا على الكومبورتمون بوزيتيف، على التصرف الايجابي ديال هذوك لي بيرسون دو بون فولونتي. اذا هذه كان الكومبريهنسيون دو ليكري. وان شاء الله غنتلاقاو مع الغرامير كونجوغي والليكسيك والورتوغراف والغرامير، يعني لي زاكتيفيتي دو لونغ.